سلام البنات والعيالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين مع هاد الجو ديال البرد؟ جاكم شي رواح ولا مازال؟ الله ينجيكم يا ربي، الله ينجيكم. كي دايرين مع الصحة؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يلقاكم هاد الفيديو بخير وعلى خير، مرتاحين وفي امان الله وحفظه يا ربي. فيديو جديد وزوين كما العادة. التتمة ديال الصبيعات، الصبيعه غير الصبيعات، كما درت لكم الفيديو جوج فيديوهات، هذا هو الثالث غير على الصبيعات، موديلات على حساب كل واحد يختار منهم الموديل اللي كيعجبو. المهم هاد الطريقة درتها لكم، كنت كندير لكم الطريقة ديال التقطاع. المهم اش اللي غتحتاجوا قبل ما ندوزو للتقطاع؟ تحتاجوا هاد السكوتش ديال درهم اللي ولا كيدير 2 دراهم اللي تا هو تزاد، وغتحتاجي شي مقيس صغير ولا كبير ماشي مشكل، او صافي. او بوماده ديال الحنة راه باقا غتبان لكم من بعد. صافي هادشي اللي غتحتاجو. تقدري ديري في التقطاع ديك الطريقة اللي درت لكم قبل، ديال تشدي سكوتش وتسرحيه على شي صينية ولا على شي بلاطو ولا على شي حاجة اللي قاصحة، وتقطعيه بالموس ولا تقطعيه بشي زوزوار ولا تقطعيه بشي حاجة، تقطعيه بالمسطره. اللي ما عرفش علاش كندوي وجا فيه غير هذا الفيديو ما عرفش علاش كندوي، دوز الفيديوهات الاخرين، دخل القناة ويشوف الفيديوهات الاخرين ويشوف الطريقة الاخرى. وكاينه هاد الطريقة هادي، هاد الطريقة هادي جاتني حسن وسهلة، وحتى الطريقة الاخرى مهمة تختاري منها اللي بغيتي، اما ديري ديك الطريقة ولا ديري هاد الطريقة ديال التقطاع. هادي جاتني انا حسن سهلة. ايوا صافي، واختاريت هاد الشكل ديال ال X، هاد الشكل هذا. المهم انا كندير لكم غير الموديل الفوق والتحت، انا ما كنديروش، انا بغيت ندير غير الفيديو. اما نتيا الا بغيتي تحني ديري الفوق ودوري وشدي لتحت كما كنقول لكم ديما. صافي، وكتشدي دوك الشرائط اللي قطعتي. انا غلطتهم واحد شي شوية، بغيتي ترققيهم رققيهم، ولكن بالنسبة لهاد ال X كيجي هاد شوية هذاك الشريط اللي قطعته كيجي غليظ شوية، كيجي باين، كيجي زوين. المهم هاد ال X هادي الصراحة كتجي مع اللي صباعهم طوال، كتجي ثلاثة د الاكسات اللي درت كيجيو وكتبقى واحد المسافة واحد شوية، فهمتوني؟ بالنسبة للبنات اللي صباعهم طوال تجيهم زوينة احسن. انا هاد الصبيعات كيجيوني حسن في الصباع الطوال، كيجيو حسن، كيجيو واعرين حتى بالنسبة للي صباعهم بيديهم صغار بحال دياولي، ولاني فين تيكونوا الصباع طوال تيجيو حسن. فين تبقاي تلقاي فين طلعي داك ال X. انا راه صافي وصل الثالث، وصل للحد ديال اليد بلقى فين ما بقاش لقى l'espace. المهم صافي، وكتبقاي هكا ديري هذا الموديل هذا. المهم الفيديوهات الاخرين راه درت لكم جوج، هذا هو الثالث، وباقي ندير لكم ان شاء الله. المهم الفيديو الجاي نقدر ندير لكم هاد الحنة ديال السيور، ولا ندير لكم بالسكوتش اللي كنت كنخدم لكم به، على حسب. انا نشوف. انا البارح خرجت وجبت واحد الطابلو ديال واحد السكوتش لقيته زوين. المهم على حسابي نقدر نصور فيديو هذا ديال السيور، ونقدر ندير لكم بالسيور نيت. المهم هكا وكتبقاي غادية بحال هكايا. المهم اللي صادف الفيديو ديالي ما ينساش يدير like الى عجبو الفيديو من طبيعة الحال، ما ينسانيش بديك ال like حيت كيخلي الفيديو يطلع. وبالصراحه راني التفاعل ديال الفيديو تنقص بزاف كاع، بزاف بزاف، حيت ما بقيتش كنلوح، حيت بقيت واحد المدة طويلة ما لحتش داكشي. علاش ما تقريبا راه جلست 4 شهور تقريبا ما لحت حتى فيديو. داكشي علاش ما بقاتش يمكن القناة كطلع للناس بزاف. داكشي علاش كنطلب منكم اللي زعما كنطلب منكم اللي عجبو الحال، اللي ما عجبوش عادي ما ينسانيش واحد ال like الى عجبو الفيديو، like، وكتب لي شي commentaire. المهم كتبوا اللي بغى يكتب شي حاجة يكتب، واللي ما لقاش يدير لي قليبات ولا يدير لي شي حاجة. المهم يكونوا كومونتيرات بزاف ولا like باش يعاون الفيديو باش يطلع. من طبيعة الحال. بارادتكم، الا عجبكم الحال، هذا ماشي بزز. المهم هكا كنبقاو مستمرين بحال هكا حتى كنساليو الموديل. وما تبقاوش دوزوا الفيديو باش تفهموا المراحل كاملة، حيت كاينه اللي كتبدا الفيديو كدوز حتى تتشوف النتيجة. الا بديتي الفيديو حاولي تكمليه باش تفهمي المراحل كاملة وتقدري تطبقيهم. المهم هذا الموديل هذا كما كنقول لكم ديما، اللي ما عندهاش هاد الحنة دير الحنة العادية، تخلطها مزيان وتخليها حتى تطلق، المهم ديما خليها واحد ساعة ولا نص ساعة حتى تطلق مزيان، وديري بيها راه حتى هي كتعطي نتيجة. واللي بغات نتيجة بالزربه ديال الزربه، بالزربه تعطيك النتيجة وبالزربه تخرج لك، هاد اروى هادي راه مزيانه، كتخرج لك في قسمين ولا ربع ساعة ال maximum ديال الوقت اللي كتاخذ قسمين كاع. الا نشيتي عليها بقيتي كتنشي عليها بالزربه كتنشف كاع، ما تاخذ معاك حتى ربع ساعة، ما كاملاش قسم ولا قسمين دغيا كتخرج. وراها كتبقى تقريبا 5 ايام وكثر. انا راه باش كندير الفيديو باش تحيد ليا ونعاود ندير فيديو اخر، كيما كنسالي الفيديو كنمشي كنبدا كنغسل بها الماعن، وكان زعما كنحاول ما كنحيدها، وكتبقى راه كتبقى حتى 5 ايام وباقا. واكثريه دابا مع هذا الجو اللي بارد الحال كتكون اليد شوية ناشفة دغيا كتشد فيها، كتبقى شاده نيت، ماشي بحال الصيف كتكون اليد شوية رطبه بالصهد وبالعرق تتكون اليد رطبه. اما دابا تتكون اليد شوية ناشفة في هذا البرد كتشد فيها الحنة اكثر، كتشد فيها وراه كتدير واخا كتحقروها كتقولوا دغيا كتحيد. انا بعدا كتجيني كتبقى المهم هذيك 5 ايام ديالها راه كتبقى، المهم كتبدا تحيد يومين كتبدا كتحيد، ولكني كتشد ماشي بحال الشكل ديال الحنة، كتبدا غادية حتى هي تحيد بشوية بشوية. ولكني باش تقولي كتحيد في نهار ولا في يومين، راه ما كتحيد في نهار ولا في يومين، كتبقى معاك ولا حافظتي عليها. انا راه كنقول لكم هاد المدة وراني كنغسل بها، وكان زعما كنغسل بها وكنحاول ما امكن نحكها انا غير باش تحيد، وكتبقى معايا هاد المدة. مع عساك انت الا حافظتي عليها راه غتبقى معاك على الاقل ديك 3 ايام الاولى، راه غتبقى معاك عاطيه اللون مزيان. وباقي ان شاء الله غادي ننقش لكم بها بالبره ونوريكم الطريقة كيفاش غادي تعطينا، ندخلها في هذيك البوماده، نعصرها في البرة وننقش بها ونجربوها حتى هي هكاك. المهم جربناها دابا بالسكوتش وجربناها بالسيور، وغنجربوها ان شاء الله بالحنه، وكل مرة ان شاء الله نديرو حاجة. وصافي كتبقاي هكا. وهذه راه هاد البوماده ديال الحنة راه تديكم تبارك الله شحال هذا وانا كندير بها فيديوهات، شحال هذا وباقا عندي راه كتديكم. صافي كما كتشوفوا في الفيديو راه كتطبقي بها وكتسنيها تتنشف. انا راه ملي كنوقف الفيديو كنبقى نش عليها حتى كتنشف دغيا. المهم وصافي. وكتشوفي واحد النتافه شاط عندك شحال هذا ما بقيتيش كتنتفي به، راه غادي يخدم لك دابا، غادي يقضي لك الغرض. المهم كتحيدي به صافي. وشتي كيفاش كتجي زوينة، كتجي واعرة، حمقاتني انا والله. هاد الصبيعات كيجيوني زوينين خفافين، كيجيو راقيين، والضفيرات الا لصقتيهم كيجيو واعرين مع شي صبيغه تكون حتى هي يا زوينة، يطلعوا ناضيين، يطلعوا واعرين الصبيعات، يطلعوا فنين. المهم بالصباغه وبالضفيرات، وتمشي ديال شي مناسبة وانتي بالزربه قاضيه الغرض، بالزربه راكي حنيتي لراسك. المهم غديري هاد اليد بحال كديري هاد اليد حتى تتنشف وتحيديها، وتبداي تخدمي باليد الاخرى، وتبداي عاوتاني تحني اليد الاخرى باش ما تبرزطيش. ما يمكنش ديري هاد اليد وتخلطي حالتك، غديري هاد اليد حتى تتنشف وتسالي منها وديري الاخرى. وانتم زعما نتوما كتشوفوا النتيجة كيفاش خرجات زوينة. وبغيتي تخرجك اللون غامق، يخرجك اللون غامق بحال هكا ولا كثر كاع شوية، كثري. كثري شوية، تكون la couche شوية غليظه. اما لا بغيتي ما يجوش غامقين بزاف، ديري couche رقيقه، ما تكثريش بزاف. بغيتي يجيوك غامقين كثري شويه، la couche تكون غليظه، وبغيتيهم يجيوك خفاف ما تكثريش، ديري غير شويه. ايوا صافي، هذاك الشيء باش قلت لكم كون كانوا الصباع طوال تجي l'espace شويه، ولكني المهم حتى لا بغيتي ديري غير جوج X، ما ديريش كاع ثلاثه، ديريهم. بالنسبة اللي صبيعاتو صغار بحال ديالي، يديه صغيره، دير غير جوج X اولا بحال هكا. حتى هكا مزيان، حتى هكا جا واعر. شفتوا النتيجة جات فنه. نتمنى الصبيعات يعجبوكم، وهذا هو ثالث موديل كندير لكم، وباقي غندير لكم موديلات اخرين. كنتمناكم ديروا like وما تنساوش commentaire وتجربوها، وبسلامه عليكم، الى فيديو قادم، bye bye.